اول حاجه، بسم الله الرحمن الرحيم، هذا الانتصار هذا للجمهور نتاعنا. معناها والله صحيح، معناها فما des moments كنا فيهم التالي شوي، ممكن كسرنا شوي relâchement vu اللي احنا رابحين 3 كل شيء. هذوما اخطاء لازمنا نخدموا عليهم ونصلحوهم باش نكونوا خير ان شاء الله في المستقبل. اكيد معناها طلع في جماعة كبيره، لازم الناس الكل تكون حاضره. ان شاء الله ربي يوفقنا والقدم افضل ان شاء الله. اكيد معناها الناس الكل تخدم على رواحها لهني. اللي يشوفوا l'entraîneur حاضر هو اللي باش يكون حاضر، معناها باش يلعب لازم يقدم اللي عليه. ان شاء الله ربي يوفقنا و ça y est 3 points اليوم ونسكروا الموضوع ونعاودوا نحضروا الماتش الجاي contre ستاد. يستنى فينا ماتش صعيب، ان شاء الله ربي يوفقنا. منافس كان ما فماش منافس ساهل ومنافس، معناها كل ماتش نحضروا كما يلزم، نحاولوا نفوزوا بالثلاثة نقاط نتاعنا وكهو، معناها هذيك هي. رباعيه. اكيد معناها ديما فرحه مع الجمهور لها طعم اخر. ان شاء الله الماتش الجاي معناها يرجع في رادس الجمهور نتاعنا ويكون حافز لنا كما العاده. نحكيو على l'effectif. والله كما حكيتها معناها قبل، الناس الكل لازم تكون حاضره، هذاك هو ال discours. ما فماش شكون titulaire وشكون على البنك، الناس الكل تخدم على رواحها باش تكون le jour J حاضره. اليوم معناها شفنا تشكيله، ممكن الجمعة الجاية نشوف تشكيله اخرى. هذيك هي معناها l'esprit نتاعنا، لازم ديما نكونوا حاضرين ونخدموا ونحضروا رواحنا وكهو. ياسين. والله احنا الحاجات هذوما الكل ما نخموش فيهم، نخمو باش ناخذوا كل ماتش وماتشوه. ان شاء الله ربي يوفقنا، جايين ماتشوات مع اصعب لازمنا نحضروا لهم وكهو، هذيك. اخر سؤال، كلمه. مش ماتش صعيب وماتش سهل، ماتشات الكل كيف كيف، نحضروا لهم بنفس المستوى. ان شاء الله ربي يوفقنا، غدوه نرجعوا نخدموا على رواحنا. فرحه وفات اليوم، ان شاء الله ربي يجيبنا في الصواب وكهو.